السلام عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي وفي احسن الاحوال. كنتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. شكرا على التعاليق ديالكم ولو قليله، المهم فيها ايجابيات. الحمد لله ولله الحمد. كيف ما كتشوفوا هنا تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك، اللي شاف هذا الخير يكسب ما شاء الله تبارك الرحمن. كيف ما كتشوفوا هنايا عندنا ثلاثة الاصناف، اللي عندنا هنايا. كاينه فويرتي والهاس ولامهاس، كاينه فويرتي والهاس ولامهاس، كل وحده والموسم ديالها، كل وحده والوقت ديالها. هنا هي اللي كتنور هي الاولى، هنا هي اللي كتتجنى هي الاولى. كلشي غادي نعرفوا في هذا الفيديو ان شاء الله يا رب. شوف تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن. دابا راه كلها دارت الزهر، كلها زهرات، يعني في هذا الموسم ديال شهر 3 كلها كتزهر. شوف تبارك الله ما شاء الله، خيرات تبارك الله. يعني الناس اللي عندهم الافوكادو كيشوفوا هذا الفيديو هذا دابا راه ما يسخاش يحيد من l'avocat دابا، مع هذا الزهر اللي فيها وهاد الطبيعة اللي ولات فيها دابا ما شاء الله تبارك الرحمن ما شاء الله. خليكم معنا الاخوان. هذه اللي كتشوفوا فويرتي، يعني الرطبة، راه فيها بزاف حتى ديال الانواع. شوفوا النواره ديالها شحال كثيرة، يعني دارت الزهر بزاف. شوف تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن اللهم بارك. هذه كدير الزهر هي الاولى وكتجنى هي الاولى تبارك الله. شوف بدات كتفتح النواره حتى هي. هذه كدير الزهر هي الاولى وكتحط هي الاولى وكتجنى هي الاولى قبل الهاس. هذه هي الهاس. شوفوا الاوراق ديالها كيفاش راهم دايرين. بالنسبة للزهر ما كايناش الزهر عندها بزاف، مازال يلاه كتخرج. شوف يعني كاين فرق كبير ما بين الرطبة والحرشه. هذا الصنف الثاني، هذا الناس كاين اللي كيجني في شهر 1. المهم الجنة ديالها كيبدا من شهر 11، شهر 12، شهر 2، شهر 1 حتى شهر 2، على حسب كل واحد كل فلاح وشنو كيدير. شهر 9 كاع كيقرب يخرج شهر 9 كاع كيحيدوها الناس، كيطولوش معاها بزاف. السوق ديالها كيبدا بكري. بالنسبة للزهر ديالها شوف هذه قليل، كيبان لك قليل، يعني كاين فرق ما بين الرطبة والحرشه. دابا غادي نشوفوا لامهاس ان شاء الله. الاوراق ديالها مختلفين على هاد الاوراق هادو. شوفوا الاوراق ديالها كيفاش راهم دايرين. هذه الهاس، ها الاوراق ديالها كيفاش راهم دايرين. والرطبه شوف الاوراق ديالها كيفاش راهم دايرين. هما دابا وحده حده. شوف الفرق، هما راه ملاقيين هادو، هما فينا ها الرطبة ها الحرشه، كاين الفرق. هادي عندها الورقة كبيرة وهاديك رقيقه شي شوية. هذا الاخوان الصنف الثالث لامهاس. شوف الاوراق ديالها كيفاش راهم دايرين، كيبانوا الاوراق ديالها جايبين الكحوليه في نفس الوقت متنيين بحال هكا، يعني كتبان من البعد، يعني تقريبا الزهر ديالها بحال الهاس. هذه كتجنى حتى هي معطلة. هذه الاغلبية ديال الناس كيجنيوها في شهر 3 شهر 2 maximum. السوق ديالها كيتحرك حتى النص ديال شهر 2 تقريبا، يعني هذه في شهر 11 شهر 12 شهر 1 ما كاين اللي يديها منك هاد الماركة هذه. يعني السوق ديالها كيكون مازال ما كاينش، حيت كيكون الحطان ديالها مختلف على الحطان الاخر، كتكون حتى هي جايبه الكحوليه، كتكون معروفة يعني. الاخوان كيف ما شفتوا معنا، عرفتوا معنا هاد الانواع هادو وكيفاش كل صنف والوقت ديالو. المهم كنتمنى تكونوا استفدتوا ولو القليل. اللي عارف شي معلومة كما كنقول لكم دائما يحاول يبارطاجيها معنا ونستافدوا من بعضياتنا. مادام لينا حنا كنبارطاجيو معكم معلومات، نتوما حاولوا تكتبوا لنا في les commentaires شي معلومات باش اننا حتى حنا نزيدوا نعرفوا. حتى واحد ما زايد معلم الاخوان. تحية للاخوان، خليكم مع الطبيعة ان شاء الله. هاد الشجرة هذه يلاه مخلفه، جايبه les bourgeons ديالها تبارك الله ما شاء الله. يعني المستوى ديالها غادي مزيان الحمد لله.